أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال: سمعت فاطمة قالت: دخل علي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني زعفا. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الزعف. فقال: يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فغطينا به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإلى وجهه يتلألأ كأنه بدر في ليلة تمامه وكماله. صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد يا حسن عليك السلام. قد أقبل وقال: السلام عليك يا الله. فقلت: عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا إني أشم عنك رائحة طيبة كأنك رائحة جديد رسول الله. فقلت: نعم إن جدك تحت الكسار. فأقبل الحسن نحو الكسار فقال: السلام عليك يا جدك يا رسول الله. أتأذنني أن أدخل معك تحت الكسار؟ فقال: عليك السلام يا نبي ويا صاحب حوزي. فاعتزلت لك فدخل معكم تحت الكسار. صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد يا حسين
السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا عمر إني الشمع عندك رايحة طيبة كأنك رايحة جني رسول الله. فقلت من ذنبك وأقوم من أحد القصور فدنا حسين نحن القصور وقول السلام عليك يا جدار. السلام عليك يا من اختارك الله. أتأذنني أن أكون معكما تحت الجسر. قل عليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتك قد أذنت لك فدخل معكما تحت الكساء. صل على محمد وآل محمد. فما كان أكبر عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليك السلام. وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني الشمع لك رائحة طيبة كأنك رائحة رخيء وابن من رسول الله. فقلت أمكما ولديك تحت الكساء فأهمد يا علي الله والكساء. وقال السلام عليك يا رسول الله. يبدرني أن أكون معكم تحت الكساء. قل لكم عليك السلام يا أخي ويا وصية وخليفتي صاحب الإبراهيم قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. صل على محمد وآل محمد. ثم أتيت نحو الكساء قلت السلام عليك يا متاب يا رسول الله. أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء. قل لك عليك السلام يا بنتي ويا مراتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. صل على فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ الصباح بترك الكساء يا رب يا اليمنى
السماء يقول اللهم إن الله يكتب بيتي وخاصتي وحامتي لحمكم لحمي ودمكم دمي يؤلمني ما يؤلمكم ويحزنني ما يحزنكم أنا حرب لمن حاربكم والسلم لمن صانكم وعدو لمن عادكم ومحب لمن أحبكم إنكم مني وأنا منكم فاجعل سلامتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليك واسقط عنكم الرأس وتغفركم تذكيرا صل على صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولون قدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولو فلكيا ولو بحريا ولو بركيا سيرا في محبة الأمر والخمسة الذين قام تحت القصة فقال نبي جبرائيل يا رب ومن تحت القصة فقال عز وجل قوم أهل بيت نبوك وما أدرون السابق وفاطمة وأبوك وبعلك وبنوك فصل على فقال نبي جبرائيل يا ربي تأذرني رحمتك الأرض ليكون معكم السادسا فقال الله تعالى قد أذنت لك فهبت الأمير جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي على يبلغ السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولو ألزم الحية ولو قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا بركية ولا بحر يجري ولا فرق يسري إلا بنظركم ومحبتكم وقد رضي أن يدخل معكم فتأذرني يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا منحي الله إنكم قد زدت لك فدخل جبرائيل وعمر تحت الكساء فلا تسأل وصل على فقال لي الله قد أوحى إليك يكون إنما يريد الله يسمعكم رسالة البيت
ويذكركم تذكيرا. صلى الله عليه وسلم. فقال عليه السلام يا ابي يا رسول الله اخبرني ما لدروس هذا نحن الصائم من عند الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي أرسل لك نبيا واصطفاني للرسالة نبيا ما ذكر خبر في معفل معافل عقل الأذى وفي دمع من شيعتنا ومحبينا بالتوبة نزلت عليك والرحمة وحفت بك الملائكة واستغفرت لكم إلى أن يتفرقوا. فقال عليك السلام بسم الله فضلا فضل شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله ثانيا يعني والذي أرسلك نبيا واستفاني من الرسالة التي يمر بها خبرنا قال في محفل من محافل أكل الناس وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وفي محموم اللوم فرد الموت غمّا ولو مأمون اللوم كشف الله غمّا فلا تعلم حاجة إلا ما قضى الله حاجته. فقال عليه السلام إذن الله فضلا وسعدنا كذلك شيعتنا وسعد في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه في حوزك الصلاة وفي كل ساعة وإياه حافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعين حتى تسكنك أرضك وتمتعه فيها تبيدا. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجكم وسحب مخرجكم بالدرس الراس العام.